بسم الله، توكلنا على الله. كنتواجدوا في مزرعة الوناسدة. الدنجال ديالنا مهلين فيه، داويناه وسقيناه، عطيناه الماء، ما فرطناش فيه رغم الحرارة ورغم السوق ما دايرش. كما كنقول ديما، السوق كان داير 5 دراهم من ورا العيد، دار حتى 3 دراهم في الصندوق من ورا العيد، دار 10 دراهم، دابا حاليا 20 درهم للصندوق. البارح السوق 20 درهم. كاين ما فرطناش فيه، داويناه، طلينا فيه، قاومنا معاه الجهد اللي عندنا، داكشي اللي سقرنا. بالنسبة للدوده ديال الزيتون راه حنا حاربناها، راها ما بقاتش حاليا، راه ما بقاتش، ماتت. ونطلبوا من الله التيسير. الجو تصاوب، هادشي ديك الحرارة اللي كانت ديك السيمانة، اللهم بارك اللهم بارك. الزيتون تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك. الزيتون مزيان، الدنجال تا هو مزيان. كاين السوق ديال الدنجال غادي يتصاوب ان شاء الله، غيتم غادي ويطلع من 20 درهم، 30 درهم، 40 درهم، غيوصل حتى ل 50 درهم، حيت غيبدا يقل عند الناس. اغلبية ديال الناس ما قاوموش، اغلبية ديال الناس فرطوا فيه، سامحوا فيه. كاين اللي ما بقى داواش، كاين اللي ما سقاش، كاين اللي ما بقى عندوش باش يسقي، ما بقى عنده باش يشري الدواء، حيت ما كاينش حتى حاجة. فلاح. حنا الحمد لله قاومنا، حيت مولفين هادشي، قاومنا، صبرنا، هزينا كريدي، طلبنا، مشينا، تماشينا مع الوقت. هادي هي الفلاح، هذا هو الفلاح. الفلاح هاد السنين هادي الاخرى هكا جاري ليه، كيشيط ليه حتى حاجة. تيتم غادي الفلاح مسكين كيقول اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، حتى تيشوف راسو فين خرج، كياكل العصا وما كيحبسش، كيتم غادي وكيزيد. شوف الزيتون اللهم بارك، الزيتون تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك. هذا الزيتون اللي وسط الدنجال، الدور ديال الدنجال كما كنقول لكم. واحد الاخ كتب ليا وقال لي سبب الدودة ديال الزيتون هي الفلاحة اللي وسط، الفلاحة اللي كدار وسط الزيتون. لا بالعكس يا اخي، هذا اللي فيه الدنجال وفيه ما فيش بحال الاخر، اللي ما فيش ما مربيش وهاجم عليه الدودة رغم الماء. هذا تبارك الله خضر وزين، ما بيه حتى حاجة. الزيتون كيدير تبارك الله خلف وسلعه وكلشي. الدنجال تبارك الله وقفه فيه، ولكن التسويق ما كاينش، السوق ما دايرش، السوق ما معاوناش باش يخليك ناشط ويخليك تخدم وتكون forcé. كون كان السوق مزيان يخليك ت forcer، ما تغلب عليك حتى حاجة، ما يغلب عليك لا مرض لا والو. كاين السوق ما داير والو، الخير موجود ولكن السوق ما دايرش. ان شاء الله اللهم بارك. شوف الزيتون واحد 45 يوم او 50 يوم غيكون واجد. غيكون واجد ان شاء الله، اللهم بارك. التليفون ما كيبينش مزيان، ما راه خير ديال مولانا. الزيتون هاد العام غادي يكون ساوي الثمن بزاف. دابا حاليا كيشريو الناس 250 حتى 300 الكيلو في الشجرة، ولكن البيع والشراء فيه دابا كما وصلنا الله سبحانه وتعالى باقي ما هوش حرام كما كنقولوا. بيع وشراء في الزيتون مازال حرام. انما الناس كيستغلوا الضعف ديال الفلاحة والضعف ديال الوقت، كيشريو من عندهم في هاد الوقيته. اللهم بارك، اللهم بارك، تبارك الله، تبارك الله، كلشي بحال بحال. اللهم بارك، الله يصاوب، الله يقاد الوقت. كما قلت لكم في ذاك الفيديو ما كان وقع ليا مشكل، دابا راه وليت كنسقي راسي ومقابل راسي، كنطلق الماء راسي وكنديماري راسي. عبد الرحيم، اجي ولا الدجاج خدام، يلاه جا، طلعت الشمس، يلاه جاو حتى الخدام ما تلاش بيخدم. 100 درهم حتى 12 ما بيخدمش، ما كيعرفكش لا ربح ولا قعد، ولا ربح ولا قعد، تيهموش هو هداكشي، وخلصو في السيمانة ديالو، ربح ولا قعد. كتشاهدوا معايا غنشوفهم يلاه جايين، هما كيتخلصوا، حنا ما كيشيط لنا حتى حاجة. بداو من هاد الاتجاه عبد الرحيم، بداو من هنا وتمو غادي على الطرف. ياك هذاك ما خرجتوش بهم ديك البارح والبارح. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.